ولكن كنعلق على بعض التبعات ديال ذاك المضمون. كاين عنصرين، ما يهم قضية الصحراء المغربية وما يهم العلاقات التجارية مع الاتحاد الأوروبي. ما كيهم قضية الصحراء المغربية، ما خرج في لوكسمبورغ ليس حدث، c'est un non-événement. علاش؟ أولا لأن قضية الصحراء عندها المجال في كتناقش اللي هي مجلس الأمن والأمم المتحدة، ما كتناقش في مجال آخر. On ne peut pas usurper la compétence des organes des Nations Unies. قضية الصحراء عندها المجال ديالها الوحيد اللي هو مجلس الأمن، وبالتالي ماشي مسألة ديال محكمة إقليمية ولا ديال قاضي وهذا. و d'ailleurs كنحل واحد القوس باش كان.